بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم سامح درغام. قصيدة اسمع مني دي كلمة ليك، شاعر سامح درغام. اسمع مني دي كلمة ليك، حلمك يا ابني بيناديك، قوم وامسك فيه وبإيديك، ما تسيبوش منك يضيع. مهما كان ضغطه عليك، مهما كانت صعبة في عينيك سكتك ولا الحياة، حلمك ما تسيبوش يضيع. ده حلمك هو دنيتك، نور ينور سكتك، هو دارك جنتك، حلمك ما تسيبوش يضيع. حلمك ده طفل رضيع مزعج لكنه وديع، أجمل حاجة في دنيتك ما تسيبوش منك يضيع. احمد ربك على الأحلام وإنك مش عارف تنام، لأن حلمك الهمام دايما يطلع لك في المنام يصحيك ويرخم عليك. شايف حلمك ده صديق ماشي سابقك على الطريق، مهما كانت صعوبات وضيق ماشي وحلمي ثابت عليه، بسعى وادعي يا صديق إن في يوم أحققه. حلمي عمره من زمان ساكن في خيالي بأمان، شايفني بسعى وبجتهد عارف إن بإذن ربي هيجي يوم وحققه، هيجي يوم وحققه، هيجي يوم، هيجي يوم بإذن الله وحققه. شكرا لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.